أثر اللقى يزداد نوره نور ويصير البدر، مثلك اللي منك حضرتي في حلاوة طلتك. أبعزف الأشعار في وصفك ولا عندي عذر، صوتك نغم شوفك أمل، يا حي والله بسمتك. يا نادر بالزين واطلع على كل البشر، خدودك البيضة ورود ونبعها من دمعتك. يغار منك الورد والمرجان ويغار الشعر، ويغار منك الريح لا منه تساوت مشيتك. حلمت فيك وصار واقع، قلت يا زين القدر، أصبحت أنا من دون كل الناس من ملكيتك. عقارب الساعة تدور ولا بديها يتصبر، وتوقف الساعة على هذا الشموخ بجيتك. من حسنك الفتان من ليلي إلى وقت العصر، غنيت لك بدر الدجى بين علي مهجتك. سليت عنك وزاد شوق وبان خاطر منكسر، لقيتني عندك بدون شعور من حنيتك. أنتي خليتيني حكاية ود في هذا العصر، يا قلبي الناظر عسى ما ننحر من طلتك.